موحى نتحداك طيب لنا كارانطيطه في الغابة. انت تتحداني déjà راني في الغابه. يلا let's go. وباش نطيبوا كارانطيطه في الغابة لازم لنا شوية اسلحه. العفسة الاولى سنيوا كارانطيطه، العفسة ال deuxième bidon باش نبريبارو فيه الخلطة تاعنا، والعفسه ال troisième نحتاجو fouet. نعمروا البيدون تاعنا بالماء. ايوا زيدوا كفه ونص تاع ملح ونزيدوا قيس كاس زيت ونزيدوا قيس كاس زيت. ودوكا حان دور المكون الاساسي تاع الوصفة تاعنا اللي جانا من شركة النور. وفي المكونات نسحقوا غير sachet واحد من حمص النور المحضر بطريقة اسبانية وبعنايه. والان حان وقت التخلاط. يا الخلاطين، خلط خلط يا الخلاط، هذه بليغة وهذا صباط. الزوبعه لازم تولي لكم زوبعة. ودوكا نخلو التحضيرات تاعنا تروبوزي ونروحو نوجدو الجمر تاعنا. وهكذا خوتي الجمر تاعنا رانا وجدناه. ودوكا راح تعرفوا الطريقة كيفاش نطيبوا الكاران في الغابة. وبعد ما حطينا السنيوه تاعنا فوق الجمر نفرغوا فوقها التحضيرات تاعنا. يدي يدي يدي. ونزيدو نحطوا فوقها سنيوه ولا حاجة تاع حديد، ونزيدو نحطوا فوقها الجمر. والله وهكذا نخلوها طيب pendant 10 minutes. وهكذا خوتي الكراطيطه تاعنا راهي واجدة بل بنينه. بسم الله. ذوقوها تحبوها.